السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاع مزيانين. اليوم غادي نقدم لكم لا تارت سيترون مورانغي. ليطاب الاولانيه هو لو سابلي دو باز. بالنسبه لو سابلي خصنا 70 غرام ديال البور مقطع اندي، 70 غرام ديال الطحين، 90 غرام ديال بودغ داموند و 70 غرام ديال السكر سنيده. Alors pour le sablé de base, كناخذوا لو روبو كنديروا على l'intérieur de la cuve le beurre كنزيدوا عليه السكر سنيده. Par la suite كنديروا la poudre d'amande و à la fin كنديروا الطحين. Une fois درنا tous les ingrédients في la cuve du robot غادي نخدموا la pâte غير بشويه عليها à la vitesse numéro 1. من بعد كنشوفوا بين لا بات ديالنا راها ترملات، راه لي زانغريديون يسون بيان ميلونجي، صافي كنحبسوا لو روبو ديالنا. اون فوا لو ميلونج ديالنا ترمل هكذا صافي دير كو لي زانغريديون تخلطوا بيناتهم مزيان، كنجيو باش نجمعوها على اساس اون بول. على فان كنحصلوا على اون بول كوم سا مجموعه. صافي كنجيبو ان بلا غنديروه في الفران افيك ان تابي دو كويسون، اللي ما عندوش تابي دو كويسون سي با غراف يدير اون فوي دو كويسون، و افيك سو غراتوار كنجيو كيما هكذا كنحك مزيان لا بات باش تجيني بحال على اساس كرامبل مي بلو فان، و صافي و جيساي دون ميتر دو بارتو sur tout le plat. بالنسبه لا كويسون دونك chaleur tournante 160 degrés 20 minutes. هنايا عندنا 50 غرام ديال الزبده و 50 غرام ديال الشوكولاط الابيض، غادي ندوبوهم او بان ماري ومن بعد غادي نخويوهم على لو سابلي دو باز. صافي كنجيو كنخويو لو سابلي دو باز ديالنا دون لا كوف دو روبو وكنزيدو عليه هاد الخليط الشوكولاط الابيض والزبده. بالنسبه للي ما عندوش الروبو وبغى يستعمل لو سالادي راه سي بوسيبل، ما كاين حتى مشكل. صافي كنشعلو عليه فيتاس نيميرو 1. tous les éléments خصهم يتخلطوا فريمون مزيان بيناتهم بحال غادي يترملوا. صافي notre base donc appelé le sablé croustillant est prêt. كنجيو كنكونوا بريبارين واحد لو سيركل ديال 18 سنتيمتر وكنخوي مزيان لو سابلي كروستيان في الوسط avec une cuillère. كنجيو كنيطاليو مزيان لو سابلي كروستيان وكنجيو كنطاسيو مزيان كنبركو عليه بحال هكذا بالمعلقه باش غادي يجي كوم ان فون دو تارت بيان ليس. اون فوا بيان ليسي كنديروه في الثلاجه. بور لا كريم سيترون خصنا 90 غرام ديال السكر، 150 غرام ديال البيض، 90 غرام ديال الزبده تكون مقطعه هكذا اون دي، 8 غرام ديال المايزينا و 75 غرام ديال العصير د الحامض. Alors pour préparer la crème au citron كنخويو البيض dans un saladier كنزيدو عليه السكر سنيده كنضربو اسي انرجيكمون باش ندوبو السكر ديالنا. صافي ضربنا مزيان كما كتشوفوا معايا السكر كيدوب ا فورس دو باتر لي زو اي لو سكر. كنزيدو عليه المايزينا اي بار لا سويت كنزيدو العصير ديال الحامض. كنجيو نكملو الطياب على العافيه كيكونوا خوينا الخليط ديالنا في الكاسرونه ا فو دو وكنبقاو كنحركوه هكذا اسي انرجيكمون. صافي حتى كتجمع بحال هكذا كوم اون كريم اسي ايباس. كنانكوربوريو الزبده شويه بشويه ا فو دو العافيه تكون مهيله. صافي حتى كنديرو الزبده كامله كنضربوها مزيان ونوط كريمي بريت. لا كريم خصها فريمون تكون ليس بحال هكذا. صافي par la suite on récupère le fond de tarte du frigo كنخويو لا كريم سيترون ما حتى سخونه باش نقدو نصاوبوها sur les rebords. بالنسبه اللي عنده هكذا اون سباتول يخدم اون سباتول، اللي عنده اون سباتول طويله هانتوما غادي تشوفوا افونير يخدم بلا سباتول طويله، اللي عنده معلقه يخدم معلقه، ما كاين حتى شي مشكل.
اللي عنده une spatule هكذا طويله الصراحه هي احسن حيت هذه فريمون كتاطالي بيان كوم يفو سور لونسومبل ديال لا تارت. Une fois bien étalé, كنديرو notre tarte au frigo ونصاوبو maintenant la meringue. بالنسبة ce dessert خصنا نديرولو une meringue suisse. لا علاقة avec la meringue française. خصنا 100 غرام ديال البيض و 200 غرام ديال السكر سنيدة. La meringue suisse كنوجدوها au bain marie. كنديرو le sucre en poudre في saladier. كنزيدو عليه البيض ديالنا. toujours à feu doux كنصاوبوها وكنخلطو هكذا assez petit à petit énergiquement البيض والسكر سنيدة. دونك بور سافوار واش لا مورينغ راه وجدت كنجيو بظهر صبعنا كنقيسوه ولا حسو بسخونيه وكسانوبيك صافي كنحبسو لا كويسون. دوكو كنكملو لا مورينغ سويس او باتور. في الاول كنبداو غير لا بوزيسيون 1 ومنين نشوفو راه لي بلون ايزون كومونسي بداو يطلعو نديرو لا بوزيسيون 2 ونخليو حتى نحسو بلو بول دار بحال يبرد. فوالا ابري كالك مينوت لا مورينغ سويس ديالنا راها وجدت. كنحسو بها اصلا كتحسو بان الباتور بدا كيتقل وصافي خصكم عاوتاني تلقاو لو باك دوازو بحال هكذا. كتجيو ديرو فوت مورينغ سويس dans une poche à douille. j'ai pris la douille باش بوشيت لي شو وان فيت كتجيو كديرو بحال شكل ليسكارغو باش تغطيوها بعدا dans un premier temps كامله juste comme ça. بالنسبه لا فينيسيون انا درت لها ان ديكور habituel كيما مولفين نشوفوا une tarte citron meringue. ابري على حسب لا ديكوراسيون كل واحد والذوق ديالو كل واحد يدير لها الذوق اللي بغا. صافي اون فوا سالينا بالزواق اما او شاليمو كيجيو هكذا نحرقوها بشويه اما لا فونكسيون غري ديال الفران وكنبقاو حاضينه. نتمنى تكون عجباتكم لا تارت او سيترون مورينغي. ما تنساوش تابوناو وكليكيو على جيم.